حياكم الله مشاهدين ومحبيه برنامج تحدي الثلاثين في المواجهة الثانية من دور ال16 النهائيات من كأس الجمهور الموسم الثاني. مثل ما شفناه المواجهة الأولى محمد رجب يعتبر أول متأهلين لدور الثمانية عن جدارة واستحقاق وبنتيجة عريضة وكبيرة، والآن عندنا حلقة ثانية لحد الآن ما نعلم شنو اللي بيصير. للأمانة الاثنين عبد الله عبد الرزاق حمزة غلوانجي بكل وضوح ما يخفى على أحد، حمزة تألق جدا في حلقته، عبد الله عانى على التأهل لكن أعطانا وعد أنه راح يرجع بشكل ثاني. هذا اللي ناطرينه من عبد الله. قبل لا ندخل مع الضيوف نروح حق حكامنا. أخيرا لبست أبيض يا صاحب القلب الأبيض يا محمد. الناس صايره ما تفرق بيني وبين الكوت، فالحين نبيهم يفرقون يعرفون انا محمد سير صح شابهون بعض. عبد العزيز كوت شلون لا من لهجه لا من شعر لا من جسم ولا شيء يعني. اتمنى تحذف الكلام اللي قاله ان شاء الله. اوكي مسؤوليه عذبي. خلونا نرحب بضيوفنا اللي واحد منهم راح يواجه الفائز محمد رجب. عبد الله عبد الرزاق ويلكم باك اجين. شنو شعورك انك ضد حمزه، وشنو شعورك اذا الله كتب لك الفوز انك بتواجه محمد رجب بعد ما كسر الدنيا؟ اول شيء بسم الله الرحمن الرحيم. اول شيء انا ابي اشكر فريق تحدي 30 مجددا صراحه على كل شيء قدموا لنا اياه، ويعني دوم يعني مو بغريب على اهل الكويت، دوم تحرجونا بكرمكم. واكيد انا يشرفني صراحه وجودي هنا بهالبرنامج ومع قامه مثلك والهمون الشباب في الفار. وخصوص مواجهتي مع حمزه، طبعا حمزه اخوي الكبير وانا اكيد اني انا اتعلم منه، واكيد يشرفني اني انا العب ضده. فان شاء الله انا نقدم مستوى حلو الناس تستمتع فيه، ان شاء الله احاول اطلع بصوره طيبه ان شاء الله باذن الله. نروح حق حمزه. هلا اكيد اللعبه مع عبد الله يعني ما حتكون سهله طالما يعني مستوى الشباب كلياتهم واضح انه عالي. ان شاء الله تكون لعبه حلوه. اكيد بتشكر الشباب جميعا. مبارك لعبد العزيز كمان ما شاء الله عليه، حتى بالحج ما ترك الانستغرام يعني دخل التاريخ. طلع بال رايدين غطلنا الحج كامل يعني تماما. حتى هو عم يرجم عم ينزل ستوري تغطيه لايف للحج لعل وعسى بعض الناس يحسون يروحون يعني هني قاعدين في وايد. الله بالخير. سجل بالحمله الجايه سدتك والله. شلون؟ حجينا كلياتنا واي فاي يعني. لا على العموم انت جاهز لهذه المواجهه حمزه؟ ان شاء الله احنا امامنا مواجهه قد تكون شرسه. هذا اللي راح نعرفه بعد ما تشربون عصير ثاني. بارد تشوف مبين من قطرات الندى اللي قاعد تنزل منه. عليكم بالعافيه. اعتقد انتم جدا بحاجته، وايضا المشاهدين شوفوا الحلقه وانتم تشربون عصير تايم. وخلونا ندخل فقره انزل حق الكاميرا اللي تحت ماذا تعرف. اذكر الانديه، كل الانديه التي ستشارك في كأس العالم للأندية، أو قل شاركت يمكن بلشت البطولة لما تنزل الحلقة. هم 32 فريق. صح. عبد الله. ريال مدريد، اتلتيكو، الهلال السعودي، يوفي، تشيلسي، مانشستر سيتي، بي اس جي، انتر، الوداد المغربي، ترجي، العين الاماراتي، الاهلي مصري، باتشوكا، اوكلاند سيتي، مونتير المكسيكي، سياتل ساوندرز، صن داونز الافريقي الجنوب افريقي، سان داون جنوب افريقيا، سالزبورغ، بورتو، بنفيكا، ثلاثة 2 1 سترايك 1. انتر ميامي، ثلاثة 2 تشيلسي كان ذكر. اوكي راح تاخذ سترايك 2 عبد الله. فلومينينزي، برازيلي. ثلاثة باس. بوكا جونيورز ارجنتيني، ثلاثة 2 1 ريفر بليت. شارك بايرن ميونخ، دورتموند، بوتافوغو، 3 2 1 اوكلاند سيتي. ذكر اوكلاند من حمزة. تاخذ سترايك 3 ونقطتين لحمزة غلوانجي. 2-0 لأنه خرج من غير أي سترايك. ونذهب إلى
السؤال اللي بعده وارجو التركيز عليه. اذكر المدن التي استضافت نهائي دوري ابطال اوروبا بالترتيب من 2025 الاخير الى اول نسخه دوري ابطال. الرجاء التركيز، المدن وليس، ما احتاج اسم الملعب، احتاج المدينه. ونبدا عند حمزه غلوانجي، ارجوك اذكر السنه والمدينه. 2025 ميونخ. 2024 لندن. 2023 3 2023 2 1. لندن. لندن 2023. سترايك 1 حمزه. اسطنبول. اسطنبول صح. 2022 باريس. 2021 3 2 1. ما قاعد سترايك 1 عبد الله. 2021 لشبونه. لشبونه ما قاعد تطلع والله. سترايك 2 حمزه غلط. لشبونه لشبونة. اي 3 2 1. سترايك 2 عبد الله. 3 2021 2. بورتو. مدينة بورتو صح. انا قلتها. بس قلت لك سترايك. 2000 وكم الحين؟ 2020. اوكي. 3 باس 2020 لشبونه. شبونه صح. 2019 بودابست. خطأ. سترايك 3 عبد الله. وحمزة غلوانجي يوسع الفارق وتصير النتيجة 3-0. قلت لك سترايك تقول بورتو بعدين انا قلت اسم النادي بورتو فمستحيل اسم المدينه بعد اسم بورتو. المدينة بورتو. السؤال الأخير، اذكر لاعبين سجلوا لنادي بلدانهم، أو اذكر لاعب سجل لنادي بلده في نهائي دوري أبطال أوروبا من غير تكرار. اوكي. ديفيد فيا مع برشلونه. ممنوع تكرار النادي واللاعب. النادي واللاعب لا يتكررون. اوكي. راؤول ريال مدريد. روني مانشستر يونايتد. جيرارد ليفربول. مالديني الميلان. ديل بيرو اليوفي. اوكي. نروح مع مولر بايرن ميونخ. 3. سول كامبل ارسنال. أيوه والله ببالي. اوكي. دورتموند جوندوغان. برافو عليك يا عبد الله. بورتو ديكو. 3 2 1. سترايك 1 عبد الله. اياكس كلويفرت. برافو عليك. 3 2 الانتر لا. مش 1. ايطالي. سترايك 2. اوكي. بنفيكا اوزيبيو. صح. واو. اوكي. 3 باس. بي اس جي مايولو. صح. اخير واحد نسيت انا والله. 3 2 1. سترايك 3 ونقطتين لحمزة غلوانجي. 5-0. إذا تنتهي فقرة ماذا تعرف نظيفة كما انتهت لمحمد رجب بالضبط في الحلقة الأولى. والحين ندخل فقرة المزاد. إذا قبل لا ندخل المزاد كالعادة لازم نشوف أجمل مكان تاخذ فيه قمصان كرة قدم. وحمزة قال شكل هذا التيشيرت حلو فراح ياخذ عبد الله. راح تاخذ انت الأحمر ونشوف شو اللي مكتوب لكم، الا اذا تبي تبدلون بعد نهاية الحلقة. لأن هذا كلاسيكي مبين من الخامة. اتلتيكو مدريد. اتلتيكو مدريد لحمزة. انا اشوف هذا، ابي اشوف هذا. هذا مين هذا؟ منو لف سيفيا. اشبيليا. شنو مارادونا هذا ولا شنو؟ 10 بدون رقم. اي مارادونا صح. مارادونا لعب باشبيليا. والله شكله رفع يشوفون المشاهدين. اي راحت عليك يا حمزة غلوانجي. خلينا نشوف اتلتيكو مدريد. نهائي لشبونه 2014. نهائي جميل. كارثه. جميل. اذا شكرا يا شكرا فاموس. فاموس. ملبوس العافيه لعبد الله الله يعافيك. وحمزه. اذا وصل جرس بوبيان زر التثبيت ال40 تضغط
او فوق ال40 وتضغط وتقول بوبيان في المزاد. جاهزين؟ السؤال الاول، كم اسم لاعب لعب في كأس العالم 1998 تقدر تذكر في 30 ثانية؟ كأس العالم 98. 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 روح. 18 لحمزة يروح. 3 2 1 تفضل. بارتيز، لاما، لوبوف، دوسايي، بلان، ديشام، جيفارش، دوغاري، زيدان، هنري، تريزيجيه، باليوكا، مالديني، البرتيني، ليزارازو، روبرتو باجيو، ديل بيرو، بوبو فييري، بنقول عنا راؤول، سانداي اوليسي، مصطفى حجي، زوبيزاريتا، ديبور، كوكو، كلويفرت، دافور سوكر، مين في ستويشكوف، سامي الجابر، محمد انتهى الدعيع. الوقت. 28 صفقة لحمزة نقطة. وما دخل على البرازيل، ها؟ ما دخل على البرازيل. 6-0. السؤال اللي بعده، ركز يا عبد الله. كم اسم مدافع في كل مراكزه ايطالي او اسباني عبر التاريخ تقدر تذكر في 30 ثانية؟ 10 ايطالي او اسباني. 11 12 13 14 15 16 17 18 ايطالي او اسباني. 20 21 22 23 روح. 23 يروح ومن غير اي كونتاكت من حمزة، ونقطتين على الطاولة وتدخل فيها جو الحلقة يا عبد الله. جاهز؟ 3 2 1 تفضل. برزيلو، بونوتشي، كليني، دارميان، دي ماركو، باستوني، اتشيربي، بانوتشي، اربيلوا، كابديفيا، بيكي، بويول، راموس، رانييري، فيفيان، اوسكار دي ماركوس، كوكوريا، جريمالدو، بيدرو بورو، نافاس. انتهى الوقت. انا عندي 20 ولا 30؟ 20 صح؟ عبالي طافها حسيت 5 وانت 23. لكن صفقة لعبد الله، صفقة لعبد الله تروح نقطة لحمزة، تصير 7-0. السؤال اللي بعده، كم اسم لاعب تدرب تحت قيادة مدرب اسباني في ريال مدريد فقط تقدر تذكر في 30 ثانية؟ 10 11 12 13 14 15 20 21 22 روح. 22 لحمزة ونقطتين ايضا. 3 2 1 تفضل حمزة. كاسياس، سيزار، هيليغيرا، بافون، برافو، هييرو، كارانكا، كامبو، كاريمبو، ريدوندو، زيدان، فيجو، جوتي، راؤول، مورينتس، نافاس، راموس، بيبي، فاران، كارفاخال، كروس، مودريتش، كاسيميرو، رونالدو، بيل، بنزيما، إيسكو، كيلور نافاس. ما بعرف إذا قلته. لا نافاس قلته يا سيدي. جوليان لوبيتيغوي ما دربش. انتهى الوقت. 27 وصفقة لحمزة نقطتين ويوسع الفارق ويدخل في ال9 نقاط. يلا يا عبد الله منتظرينك. يلا يا عبد الله. السؤال اللي بعده، كم اسم لاعب زامل جواو كانسيلو تقدر تذكر في 30 ثانية؟ الأندية أو المنتخب؟ انتر، يوفي، برشلونة، سيتي، بايرن، الهلال، المنتخب البرتغالي. 5 6 7 10 11 15 16 17 18 20 21 22 23 روح. 23 لعبد الله ونقطتين يقلص فيهم الفارق. جاهز؟ 3 2 1 تفضل. بونو، الربيعي، ابو راسين، البليهي، تنبكتي، لودي، متعب الحربي، نيفيز، سافيتش، متروفيتش، القحطاني، سالم الدوسري، فودن، اجويرو، غوندوغان، دي بروين، دياز، غوارديول، ستونز، اكيا، كانجي، ايدرسون، اورتيغا، كاريسون، عندك بونوتشي، برزالي، كليني،
كوندي، إنيجو، رافينيا، يامال، برنال، كاسادو، ديونج. انتهى الوقت. 34 نقطتين لعبد الله. برافو. يلا لسه بدري. 9-2. حلوة المواجهة. السؤال اللي بعده، كم اسم لاعب لاتيني خسر نهائي كأس العالم عبر التاريخ؟ تقدر تذكر في 30 ثانية. 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 17. روح. 17. توقعت أكثر عن الرقم. ما أدري. لا صعب. ما أدري. 3. جاهز حمزة؟ 3 2 1 تفضل. تافاريل، سيزار سامبايو، الداير، كافو، روكي جونيور، ليوناردو، دونجا، رونالدو، ريفالدو، بيبيتو. نروح على ميسي، ماكسي، لافيتزي، روميرو، جاراي. كم معنا دول؟ 14. أنت وصلت 16 بيدو. اوتاميندي. لا ما كانوا 14. هيغوايين، كابايرو. انتهى الوقت. 19. واعتقد يمكن في اسم او اسمين غلط، ممكن اكثر، الله اعلم. 17 وانا عندي 19. خلونا نروح الى الفار. لا صجعات. اذا نقطة لعبد الله عبد الرزاق عبد العزيز ومحمد. اعطوني التبرير. هو طلع ب 17. ذكر 19 اسم صح. بس عنده 3 اخطاء. شنو؟ كابايرو ما كان موجود. ما كان موجود، اوتامندي ما كان موجود، روكي جونيور ما كان موجود، كان موجود جونيور بيانو. لو قايل جونيور بس كان مشت ممكن. يلا اذا نقطة يقلص الفارق فيها عبد الله عبد الرزاق. روح حق السؤال الاخير في فقرة المزاد. كم اسم لاعب معتزل سبق وان تدرب تحت قيادة كارلو أنشيلوتي؟ تقدر تذكر في 30 ثانية. 3 10 15. معتزل. 16. روح. ليش؟ ولا يصعد وياخذ اكثر. اوكي تمام. لا تدري ما راح تجاري فيها صح؟ يلا اذا النقطة عشان مرتين تصعد 20 دايركت. 3 2 1 تفضل. ديدا، كالاتش، بيتي، ستوراري، كالاتزي، يانكولوفسكي، نيستا، كوستا كورتا، مالديني، روي كوستا، ريدوندو، سيرجينيو، كافو، روكي جونيور، ريفالدو، كريسبو، انزاجي، شيفشينكو، جيلاردينيو. معتزل. كاسياس، مارسيلو. أو لا مارسيلو ما اعتزل. مارسيلو اعتزل. كاسياس، مارسيلو. مين في كان تشيلسي؟ أليكس، تشيلسي، لامبارد، دروغبا، أنيلكا، تشيك. خلص الوقت. خلص الوقت من زمان. صفقوا حق حمزة. فنحت وياه ما ادري ليش. ناطره يقول كروس، ما ادري ليش ناطره يقول توني كروس. اذا النقطة تروح لحمزة غلوانجي. اذا تنتهي فقرة المزاد 10-3. النتيجة لحد الان متقاربة وانت على قيد الحياة وقريب يا عبد الله. فخلونا ندخل فقرة الجرس. إذا لا تنسون ان في هدية ثانية وهي افضل عطر ممكن تاخذه بحياتك. ليش تغارون انتوا ليش تغارون لما تشوفون قصة؟ انا ما قاعد ناخذ احنا هدايا ولا قاعد نحكي بالعقود. والله ما قاعد اخذ. تفضل. جرافيتي ايضا لك محمد رجب خذاه سالمين. والان عبد الله عبد الرزاق وحمزه. اوعدك يا حمزه، انا سمعت ان انت وصلت ال 36 سنه ولحد الان مو متزوج. ابشرك راح تتزوج على وش هاي؟ باركولا بارك صفقه حق حمزه على قهوه. اذا في نساء يتابعونا من خواتنا، ترى عندنا عزوبه هني. حمزه وعمره 36 سوري جميل. صرنا خطابين مو برنامج. اذا قصه لازم يلمس المشاعر. شكرا قصه. اي واحد يبي بوكس جرافيتي يقدر يحصل رابط قصه تحت في صندوق الوصف. اذا صرنا جاهزين لفقره الجرس. لا تنسون زر المسافر. كم سؤال؟ شريك النجاح كم سؤال؟ المتخصص. 12 سؤال. زر المسافر موجود مرة واحدة. السؤال الأول، أين كان يلعب قبل انتقاله إلى نابولي اللاعب جيوفاني؟ 5 جوفاني 4
3 2 بولونيا. خطأ. جوفاني سيميوني. هيلاز فيرونا. هيلاز فيرونا. عطى نقطة يا رجل على اللحن اللي قاله. نقطة لحمزة. السؤال اللي بعده، أمام أي نادي درب السير أليكس فيرغسون مباراته الأخيرة مع مانشستر يونايتد؟ حمزة. وست بروم. يا رايق. يغبرني لك حمزه. اي ترى انت لاعب، كنت لاعب الكوت على فكرة. معطينا اسئله امس بالليل. السؤال اللي بعده، أين يلعب حاليا، في أي نادي يلعب حاليا اللاعب تياغو سيلفا؟ عبد الله. 5 فلومينيسي. فلومينيزي صح، وعبد الله يرد رد سريع. 13-4. السؤال اللي بعده، بروتمان رود هو ملعب. شيفيلد. خطأ. أي ملعب أي نادي في إنجلترا؟ 5 4 3. نوتنغهام. خطأ. إبسويتش تاون. المهم السؤال اللي بعده، في كأس العالم عام 2018 من كان المنتخب اللاتيني الوحيد في مجموعة فرنسا؟ حمزة. 2018. 4. اكوادور. خطأ. الأوروغواي. شنو كنت بتقول قبل الأوروغواي؟ باراغواي. خلاص لا ولا واحد صح. البيرو. انا رحت على 14. إيه. يلا معلش حمزة جاهز؟ إذا السؤال لعبد الله بروحه، من كان آخر لاعب يترشح للتوب 3 في الكرة الذهبية من نادي تشيلسي؟ 5. لامبارد. لا. جورجينيو. يا جورجينيو. رجل. نقطة لحمزة. نسيت. نقطة على لحمزة. قبل. في 2021 شو رقم جورجينيو. السؤال؟ ها؟ شو رقم السؤال؟ 7. يلا. حمزة السؤال لك بروحك، ما هو أول نادي لعب ضده في دوري أبطال أوروبا مع ريال مدريد؟ اللاعب راؤول أسينسيو. 5 4 3 2 1. سالزبورغ. خطأ. 5. مشهورة المباراة على فكرة. 5. ليل. قلت لك مشهورة المباراة. ليفربول كان عنده مدريد اصابات، ما في دفاع، كان يدخل راؤول اسينسيو على طول. من هو اخر لاعب اسباني سجل هاتريك في الدوري الاسباني الموسم الماضي اللي هو المنصرم؟ اخر لاعب سجل هاتريك. 5 4 3 2 1. ويليامز. خطأ. 5 4 3 2 1. ما في إجابة. بورخا إدريس. والله العظيم انه قولها زين. اقسم بال على برشلونة. لانه راح في ملعب ليفركوزن برشلونة. اعاره، راح ليفركوزن اعاره فقلت طلع. اللاعب السؤال اللي بعده، من هو أكثر لاعب أوروغواياني تسجيلا للأهداف في تاريخ نادي نابولي؟ عبد الله. 5 قولي. 4 3 2 1. ها يحسب. اوروغواياني. كافاني. بيسك. فاني. 112 هدف مع نابولي. السؤال اللي بعده، على أي ملعب كان افتتاح كأس العالم عام 2022؟ استاذ البيت. استاذ البيت يا قطري. وياخذ نقطة عبد الله عبد الرزاق. والله ما ندري أسئلة الحلقات شنو معها. ابي اطعن بالسؤال. لا بس خليني اقول لك شيء، احنا سوينا، انا وريتهم سويت الاسئله وخلصت وبعدين القرعه، امس القرعه. يا نطعن يا تحط سؤال من بطل الدوري السوري. السؤال اللي بعده يقول، امام اي نادي سجل اول هدف له في دوري ابطال اوروبا اللاعب محمد صلاح؟ مع ليفربول ولا؟ اول هدف له بدوري الابطال، ما ادري مع منو. 5 4 3. اينتهوفن. خطأ. تشيلسي. وقصة مشهورة، قوروا على تشيلسي راح وقعوا معاه لما كان مع بازل. بازل. صحيح. السؤال الأخير فقرة الجرس، من هو آخر لاعب يسجل في كأس العالم للمنتخب الهولندي؟ عبد الله. ويغورست. لا ديونج. ويغورست. صح. ويغورست صح. ويغورست خلاص. اسمه؟ ويغورست. ووت فيغهورست.
في جورست قصدك؟ اي في كورست اللي كان في مانشستر يونايتد. عشان نحسب له اياها الحين وشو؟ يحسب؟ الله يا حمزه الله يا حمزه. لا لو مو براضي نقطة لعبد الله عبد لا الرزاق. قالوا صح. مع ختام فقرة الجرس، والحين حان الوقت ندخل فقرة سين جيم. إذا حان وقت فقرة سين جيم، جدا أنت بحاجتها عبد الله، لازم تركز فيها تركيز تام. السنة الجاية قلت لك بنروح سوريا بنصور إن شاء الله تجارب أداء، صح؟ ان شاء الله. نلعب هناك بعد شنو؟ سين جيم. نلعب سين جيم ان شاء الله هناك في سوريا، انا ومعاك وكل اللي راح نشوفهم هناك. واذا بسوريا قاعد تشوفونا نزلوا تطبيق سين جيم راح تتونسون انتم هناك في اجواء سوريا الجميله. نبدا، احد بيضغط على السؤال الاول؟ ما في. اذا السؤال الاول، في فترته الثانيه مع اشبيليا، فترته الثانيه هو لعب مرتين في اشبيليا، لكن الفتره الثانيه امام اي نادي حصل سيرجيو راموس على البطاقه الحمراء الوحيده؟ 5 4 3. ألافيس. خطأ. ختافي. خطأ. ريال سوسيداد. السؤال الثاني، حد بيضغط؟ عبد الله، جدا بحاجة هذه النقاط انت الان. امام اي نادي لعب فيورنتينا اخر ربع نهائي له في دوري ابطال اوروبا؟ وين المعد؟ لا ما الحين انا راح اشرح لك بس بعد السؤال، تفضل. شنو السؤال عيد؟ اخر ربع نهائي لعبه فيورنتينا بدوري ابطال اوروبا كان ضد منو؟ 5 4 3. تشيلسي. خطأ. 5 4 3. كلوب بروج. خطأ. سلتك. اي خليني اقول لك تماما. شغله، احنا عندنا 2 اعداد، سلمان القطان ليفربول، واختنا الغاليه روان جحجاح من سوريا على فكره تشجع فيورنتينا والاوروغواي، فانت راح تشوف وايد اسئله اوروغواي، سمعت تو اوروغواي. الجواب بالله سلتك. سلتك اي اوروغواي فيورنتينا ليفربول، ركزوا على هالثلاثه. هذا الميكس اللي صاير في الاعداد. اذا السؤال اللي بعده لحمزه، من هو هداف الدوري الهولندي الموسم الماضي؟ 24 25. نعم. السؤال هذا 5 4 3. ديونج. خطأ. 5 4 3. فيج وورست. خطأ. سيمستين. السؤال اللي بعده، هيل دينكنسون هو ملعب أي نادي في إنجلترا؟ هيل ديكنسون هو ملعب أي نادي في إنجلترا؟ أقولها مرة ثالثة، هيل ديكنسون. 5 هال سيتي. خطأ. ويجن. خطأ. ملعب ايفرتون الجديد اللي للحين ما لعبوا فيه. ما لعبوا فيه. ما. السؤال الاخير فقره سنجيم، اين يلعب حاليا اللاعب فرناندينيو؟ عبد الله. اتلتيكو بارانيسي. نقطتين لعبد الله. واو ايش دراك. اذا قلنا جاوبت بوقت. بالحفره فاضي. نعم. اذا 16-8 وقت مناسب خليت فيه النقطتين وحمست المشاهدين لفقره التعويض. على طاري الحرب، سيل خدمات صيانه صارت موجوده فور سيل بعد، ابالك بس سيارات قسم بالله. عرفت ايش بسوي؟ شنو؟ بمسح كل المواقع اللي عندي بس خلي فور بس سيل. فور سيل. بس ايش قاعد اسوي؟ كل شيء عنده، مو طبيعي. صيانه التكييفات كلها موجوده في فور سيل. تكييف بيتك اخترب، تطبيق فور سيل سهله. الاول هو مدرب بدأ مسيرته في ديربي كاونتي، دي سي يونايتد، بيرينغبي. بروني. حمزة إلى النهائيات. ألف ألف مبروك يا حمزة غلوانجي، ثاني متأهل إلى النهائيات، وراح تواجه بوكشة محمد رجب إن شاء الله في أول مواجهة في دور الثمانية. ألف مبروك يا حمزة. الله يبارك فيك. اكيد. اللي خايف يروح. الجبال يروح. هارد لك لعبد الله بصراحه، يعني النتيجه ما بتعكس الواقع، يعني اكيد انا بحترمه ومستواه كان كثير عالي. ان شاء الله تكون لعبتنا الجايه مع رجب حلوه وتعجب الجميع، يعني ان شاء الله يعني خليه يندم انه شارك بالموسم الجاي. أيوة أخيرا طلع تصريح من حمزة. انت قوة اللعبة الجاية.
خلونا نقول هارد لك لممثل قطر الوحيد عبد الله عبد الرزاق. والله العظيم ان احنا نحبك في الله. ورا الكاميرا انت ما شاء الله انسان يتشرف انه يقول هو صديقك واخوك، اخلاق ونعمه من رباك. عبد الله عبد الرزاق، هارد لك، هذه نهايه مشوارك في هذا الموسم. والله اول شيء انا ابي اشكرك شخصيا ما واشكر صورت الجميع صراحه على هالفرصه. يعني انا كنت مجرد متابع للبرنامج، فاني انا اشارك في تجارب الاداء حتى فهذا شرف كبير لي. فكانت صراحه تجربه حلوه، شكرا على هالفرصه اللي اعطيتوني اياها. للامانه يعني مجرد المشاركه في هالبرنامج شيء يعني ما ينسي في ذاكرتك، يتم محفور. فبخصوص حمزه، طبعا حمزه يعني غني عن التعريف، ما شاء الله عليه، مبدع وطور من عيوبه، يعني حسن سلبياته وان شاء الله يوصل بعيد. حمزه انسان انا قلت لك من بدايه الحلقه انا اتعلم منه واتشرف اني انا اكون موجود معاه في الله يخليك الطاوله. يا رب. فالله يوفقه ان شاء الله في الجاي. وكان جدا شرف كبير اني انا اعرفكم كلكم، والله كل الموجودين هني، والامانه جدا يعني هالشيء انا ما راح انساه، ويعطيكم الف عافيه. الله يحفظك. صفقه يا عبد الله عبد الرزاق. إذا انتهت مواجهتنا الثانية في دور ال16 بتأهل حمزة غلوانجي من سوريا إلى دور الثمانية ويواجه محمد رجب. هارد لك لي عبد الله، شكرا محمد سيد، شكرا عبد العزيز الكوت، شكرا لكم متابعي ومحبي برنامج تحدي ال30. نشوفكم إن شاء الله في المواجهة الثالثة بديربي أردني بين عبد الله الخطيب ومحمد حامد. في أمان الله.